السلام عليكم إخواني الفلاحة، أهلا وسهلا بكم. صباحكم سعيد وكل عام وأنتم بخير إن شاء الله. عرفت مدينة أزرو تساقطات مطرية ولله الحمد هذا الصباح، وثلجية في أعالي جبال الأطلس المتوسط. هاد الشتا هادي وهاد الثلجة جات في واحد الوقت المناسب اللي محتاجين لها الفلاحه اللي كينتظروها شحال من شهر. هاد الشتا هادي غادي تعود علينا بالخير وتعود على الفرشه المائيه والتحسين في المراعي والتحسين في زراعه الحبوب والاشجار المثمره بصفه عامه. هاد تساقطات مطريه ولله الحمد الله يعطيها لنا قد النفع، اللي هي مصحوبه بعواصف ثلجيه في المرتفعات الأطلس المتوسط. عرفت إقليم إفران هاد التساقطات المطرية والثلجية اللي غادي تعود علينا بالخير، اللي كانوا كينتظروها الفلاحة بالصبر، ولكن ربي سبحانه كلشي عنده قريب. هنا إخواني الفلاحة لابد الواحد يهيئ ويوجد كما قلنا وعاود قلناه، باش ان شاء الله ملي يوصل الجو يكون مساحي، باش الواحد يهيئ الارض ديالو ويحاول يدير الاسمده ديالو على حسب التحاليل ديال التربه، وغادي يختار الحبوب البذور المختاره اللي كنسميو لي سومون سيليكسيوني، اللي كيكونوا خاليين من الامراض والحشرات وذو جوده عاليه. اخواني الفلاحه، هانتوما كتشاهدوا تبارك الله هاد الخيرات ديال ربي سبحانه وتعالى اللي كنا كنتظروها نظرا لهذا السنه 2021 اللي هي عرفت واحد درجات الحراره المرتفعه اللي وصلت مدينه أزرو إقليم إفران الى 42 43 درجه، اللي هي سببت واحد العدد ديال الخسائر فيما يخص الاشجار المثمره والثمار في بعض المناطق. نسال الله اللطف، ولكن ولله الحمد بعد ما كتكون الوقت مزيره ومضيقه ربي كيوسعها الحمد لله. اخواني الفلاحه، دائما حنا غادي نساعدوا ان شاء الله الموسم الفلاحي 2021 22 اللي نطلبوا الله يعود علينا بالخير وعلى المغرب ديالنا ويرفع علينا هذا الوباء. هذا هو اللي بغيت نشير ليه. واخواني الفلاحه، ها انتم كتشوفوا حتى نرجعوا عاود العمليه ديال الاشجار المثمره اللي حنا دابا في فتره تقليم ان شاء الله ديال الاشجار المثمره بصفه عامه، وبالخصوص الاشجار ذات النواه العظميه. اخواني الفلاحه، لابد الواحد ينذر اللي عليه، فانه كما كتعرف واحد الحاجه الا خلاتك راه ما يمكنلكش ترجع ليها. وهانتوما كما قلنا وعاود قلنا سابقا، لابد الواحد يدير اللي عليه فيما يخص المحاربه ضد الافات الزراعيه وضد الامراض والبكتيريات اللي لابد الواحد من تدخل في هذه الفتره هذه ما بعد الشتاء، وواحد التدخل ثاني ما بعد التقليم. اخواني الفلاحه، هادشي اللي كنقول لكم دائما راه بد تردوا ليه البال. بعد ما غادي تبداو في هذه لوبيراسيون ديال التقليم اي لا طاي دي زاربر فلوتيان ويا بيبان، اللي قبل ما تبدا في عمليه ديال التقليم لابد من تعقيم المنشار والمقص بماء جافيل او الكحول. هاد المواد هادو راه يحاولوا يقضوا على دوك الجراثيم وعلى دوك البكتيريات وعلى الامراض الفطريه اللي يمكن لك نقلهم بواسطه السيكاتور اي المقص والمنشار. اخي الفلاح، لابد من هذا الشيء اللي قلت لك ديرو. ومن بعد التقليم ان شاء الله غادي يكون واحد الماسيك عندك اي العجين اللي كنسميو ماسيك سيكاتريزون، اللي هو كديروا لدوك الاماكن المقطوعه اللي كتبقى مفتوحه بدخول الجراثيم والامطار والامراض الفطريه. هذا العجين هذا راه كيحمي الشجره وبالخصوص اماكن الجروح باش ما يتسربوش لداخل النبته الامراض البكتيريا او الماء لا قدر الله، وتقدر تمشي حتى الكماج اي الفواحش. ومن بعد هذا التقليم كنصح الفلاحه دائما ديك الفاكهه المعلقه في الاشجار ما بعد الجني لابد يحيدها، لانه هذاك التفاح اللي كيبقى موميفيي راه كيبقى المنفذ ديال الجراثيم والبكتيريات اللي غادي يجيو عندك ويرجعوا عندك
باللي كيكون الجو مناسب فصل الربيع. اخي الفلاح لابد باش تجمع دوك الاغصان المقلمه اللي في الارض والفاكهه اللي في الارض وغادي تخرجها خارج الضيق، ثم تقضي عليها بالنار باش تفادى، باش ما يرجعوش عندك الامراض الفطريه والبكتيريا وبعض الحشرات اللي هما كيتغداو بالخشب اللي كنسميهم باللغه الفرنسيه لي زانسيكت زيلوفاج. هاد لي زانسيكت زيلوفاج اللي هما عندهم علاقه بالخشب وعندهم العلاقه بالشجره اللي ما كتعتنش واللي ما كتواش واللي ما تحضيها بالعلاج ديالها والتغذيه ديالها والماء ديالها، هذيك علاش كيهجموا. لذا اخي الفلاح لابد هاد الطريقه اللي قلت لك لابد ديرها، واللي غادي نوصي عليه الفلاح لابد عاود يدير واحد التشخيص للطيعه ديالو، بان هو راه ما يمكنلكش دير شي حاجه الا ما درتيش التشخيص ديال الطيعه ديالك. التشخيص ديال الطيعه ديالك هي اللي كتبين لك اش من خطه باش غادي تدخل، واش من ماده باش غادي تدخل. اخي الفلاح لابد غادي دير واحد التشخيص ديال الطيعه ديالك، وفي حاله ما عرفتي ما دير لابد تلتجا لشي مهندس ولا شي تقني اللي عنده خبره في هذا الشيء ديال المراقبه وديال التشخيص ديال الطيعه، لانه تشخيص الطيعه راه كتعاونك وكتلعب عليك واحد الدور مهم. تشخيص الطيعه هذه هي اللي كتعطيك اش من اتجاه اللي غادي تاخذ، اش من حشره اللي عندك ولا مرض اللي عندك، واش من ماده اللي غادي تستعمل وفوقاش خصك تستعملها. اخي الفلاح راه كاينين طرق باش كتشوف لي ميثود اللي كنسميهم دو كونترول اللي فيها المراقبه ديال الاوراق، الاغصان، الجيد، الجذور الى اخره. بان هو الحشرات كل وحده فين كتكون، واللي غادي ناكد عليه ونزيد ناكد عليه بان هو اللي عنده مشكل ديال العناكب الحمراء واللي عنده مشكل ديال دوده التفاحي لو كاربوكاب سيديا بومونيلا في فصل الصيف المنصرم، لابد يدير واحد التشخيص ديالو مزيان. لانه كتعرفوا الحشره ديال دوده التفاحي اللي كنسميوها الكاربوكابس سيديا بومونيلا اللي هو كينزل داك الجيل ديالو، حيت عنده ثلاثه الاجيال، جوج الاجيال حتى ثلاثه على حسب المناطق. داك الجيل التالي اللي كينزل في شهر 9 كيجيك على على شكل يرقه، وكيمشي يشوف فين غادي يتخبع، اما كيمشي للشقوقه، اما كيمشي للجذع، اما كيمشي للارض. تما كيدوز واحد الفتره المعينه ديال 3 شهور ولا هكاك، كيتسنى الظروف ديال المناخ ديال شهر مارس على حسب المناطق باش يخرج الوجود. اخي الفلاح لابد من تشخيص ديال الطيعه باش يمكنلك ما تضيعش بزاف الفلوس، وما يمكنلكش تبقى تداوي غير هكاك عشوائي، لان ولا ديال تشخيص الطيعه راه كتوفر واحد العدد ديال الفلوس بديك التشخيص. والتشخيص راه ما عندها طرق ديالها وعندها الوقت ديالها، والطريقه باش كدير التشخيص، الطريقه باش كتراقب حشره، مرض، بيوض الى اخره. هنا اخواني الفلاحه دائما كنوصيكم التجؤوا للناس اللي عندهم الخبره، في اي ميدان، في السقي، في التقليم، في التحليه ديال التربه، في التدخلات ديال الافات الزراعيه. هذه هي الطريقه باش يمكن الواحد يخدم ويمكن له ينال. كتعرفوا اخواني الفلاحه هذا العام دابا اللي غادي نبداو فيها راه بدايه ديال السنه 2021 22 اللي من دابا كتبدا ومن دابا كتوجد وكتهيئ السنه المقبله 2022 باش يمكن لك ان شاء الله تحصل على شي منتوج. لذا اخي الفلاح ما تبقاش ناعس وما تبقاش تقول مازال الحال من بعد ونشوفوا من بعد. اذا كل حاجه خصها تمشي بوقتها الا بغيتي توصل للبلاصه. اخي الفلاح لولا المراقبه ولولا التدخلات ولولا اسميتو لا حصلنا على المنتوج. ولكن حنا بالنسبه لحنا المتخصصين في هذا الشيء ديال الاشجار المثمره كما تعلمون، انا راه قضيت 37 سنه في مصلحه وقايه النباتات التابعه للمكتب الوطني للسلامه الصحيه بأزرو إقليم بفران ديال 37 سنه ديال الخبره، وحيت على التقاعد سنه 2011. ولكن ما زلت اراقب وما زلت كندير التتبع والتشخيص ديال الطيعات على حسب الطلب ديال الفلاح. اخي الفلاح لابد الواحد ينوض يدير الواجب ديالو، هذا هو اللي كنأكد عليه. لذا اللي بغى سبحان الله الرقم ديالي لاجل النصائح وهو 06 68 94 97 37، ولا التجا للقناه ديالي الخاصه في اليوتيوب اللي هي قناه
الاسم ديالها هربوا فلاحة تيفي. هربوا فلاحة تيفي في اليوتيوب، فيها عدة أشرطة، فيها عدة فيديوهات، نصائح، إرشادات فلاحية إلى آخره. أخي الفلاح لا تبخلش، هنا راه الإشارة ديال الجميع إن شاء الله، ونتمنى إن شاء الله يعود علينا هذه السنة بالخير إن شاء الله، وعلى المغرب ديالنا الله يرفع علينا هذا الوباء وباش نتعاونوا. واخواني المشاهدين لابد تحترموا هذا الشيء ديال تبعد الاقنعه، تعقيم ديال الايادي، بعد الواحد يعرف باللي هذا البكتيري، هذا الفيروس هذا راه مازال، وها الفيروس اخر الله يبعدوا علينا ويعدوا على بلادنا. والحمد لله لولا التوعيه ديال المغرب الحمد لله الله يسيدنا، والحكومه ديالنا اللي كدير المجهودات ديالها كنشكروها وكنشكروا الجميع. لذا من مدينه ازرو هذا الصباح اللي عرفت واحد تساقطات مطريه ولله الحمد، وتساقطات ثلوج على جبال اللي غادي تعود على بلادنا بالخير. من هرب موحى دائما تقني سابق بمصلحه حمايه النباتات ونصاد ازرو. الى فرصه قادمه يوم الخميس 2 دجنبير 2021، الساعة تسير إلى 10:30 صباحا. إلى فرصة قادمة إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله.